السلام عليكم، كل عام وانتم بخير. اليوم رحلتنا على واحد من اشهر الاماكن في كاتالونيا وبرشلونه بالتحديد، المونجويك. احداث كثير وقصص كثير مرت عليه، رح نتعرف عليهم واحد ورا واحد. احنا هنا في بلازا اسبانيا اللي بياخذنا لاول خطوه في المونجويك. على طول من بلازا اسبانيا ومن البرجين بيبدا معانا المشوار في المونجويك، ابتداء من نافورة المونجويك اللي قدامنا على طول، ووراها البالاو ناسيونال او الناشونال بالاس او القصر الوطني. راح نقرب شوي ونتعرف عليهم اكثر من قريب. زي ما شايفين من الشغلات الحلوة جدا هون السلالم المتحركة اللي بضلها تاخدنا لفوق، إلا في النهاية عند القصر الواحد بده يبذل شوية مجهود. وهون النافورة بعرض جدا بسيط، بالعادة بالليل بيبدأ العرض الصح مع الموسيقى والألوان، والناس بتكون معبي هذا المكان لغاية البرجين. وفي مربعات إذا مبينين بالكاميرا بتكون النوافير شغالة على امتداد هذا الشارع بالكامل للبرجين. كان متوقع اليوم ترش شوية مطر وهلا بلشت هيك على الخفيف. المكان هون الحلو فيه انه كل ما الواحد بيمشي شوي المنظر لقدام ولورا بيحلى اكتر، وبيتغير عن المنظر يعني مع كل خطوة. هلا احنا هون عند النافورة، والمنظر لفوق القصر بهذا الشكل. اذا مبين المي اللي بتنزل، الشلالات الخفيفة اللي تحت هون واللي فوق. رح نكمل هلا برضو على الدرج المتحرك وناخذ خطوة اعلى ونشوف المنظر بعدين شوي من فوق. بداية هذا المكان واحنا هلا موجودين بين النافورة اللي تحتنا والقصر فوقنا، كان في سنة 1929 سلسلة معارض صارت في هذا المكان، واللي لليوم معارض تقريبا شبه يوميا بكل المجالات بتصير. على اليمين وعلى اليسار عندنا معارض هون، الصبح شغل ومعارض، وبالليل بتحول هذا المكان لمكان ساحر مليان سياح. يعني اذا الواحد ما اجى قبل ساعة او نص ساعة عشان ياخذ مكان كويس يتفرج فيه على عرض النافورة لا يمكن تفوت. مكان رائع جدا، ما في حدا اجى على كاتالونيا او على برشلونة الا وضروري زار هذا المكان على الاقل هاي النقطة. لسه في عندنا لفوق على اليسار وعلى اليمين اماكن ممكن الواحد يروحها، رح نمشي فيها هلا كلها مع بعض. زي ما شايفين منظر ساحر. القعدة هون خيالية ومش بعيدة، احنا يعني كثير قريبين من وسط البلد. ومكان بلازا اسبانيا الباصات لا تعد اللي بتيجي عليه، خطين مترو، قطارات، بسهولة الواحد ممكن يوصل ويقعد هون ويقضي وقت. وبالجهة المقابلة من هون عاد ما في خلص الدرج المتحرك، بده الواحد يطلعهم هو ويوصل للقصر ويشوف. ما وصلنا فوق نقدر نلف وناخذ يمين ونبدأ نمشي باتجاه المدينة الأولمبية. المدينة الأولمبية هنا تم استضافة الألعاب الأولمبية في برشلونة عام 1992، واللي كانت أصلا بتحاول تستضيف أولمبياد 36 اللي انتهت وانعملت وقتها في برلين.
مش بعيد من هون، يعني مشي تقريبا 3-4 دقائق وبنوصل على المنطقة الأولمبية ونشوف شو اللي ضل من هديك المنطقة. وصلنا هلا فوق والمطر شوي شوي قاعد بزيد. إذا مبين معانا القصر هون ورا، واللي احنا يمكن ما حكينا هاي المعلومة، حاليا هو صار متحف الفنون في كتالونيا. كنا رحنا مع الجامعة في فترة التعريف اللي هي فترة الأسبوع قبل الدوام. مش كتير أنا من هواة المتاحف، بحب الأماكن اللي فيها فعلا غرف وأثاث زي ما هو موجود كان أيام زمان، زي ما موجود إن شاء الله بنروحه في مدريد. القصر الملكي في مدريد القديم قصر عملاق، واحد من أكبر القصور في العالم، يستحق الزيارة فعلا، وإن شاء الله راح نروحه. هذا هو ملعب المونجويك، على طول خلف القصر ملعب المونجويك. للي متابعين الدوري الإسباني بيعرفوا إنه هو ملعب إسبانيول القديم، تقريبا ضل يلعب فيه إسبانيول لعام 2008 وبعدين انتقل لملعبهم الجديد، واحد من أجمل الملاعب في إسبانيا حاليا. هذا هو الملعب من برا، وهذا هو تصميمه الرهيب، يعني حتى كأنه إسبانيول محظوظ في الملاعب اللي لعب فيها، ومش صغير، تقريبا 65 ألف متفرج كان بياخد. على طول بالجهة المقابلة مجمع حوض السباحة اللي برضو كانت فيه الأولمبيات، وبالاو سان جوردي هذا اللي عليه القبة اللي كان فيه الألعاب اللي كانت تحتاج صالة. حكوا لنا المدخل للملعب بالعادة بيكون من الجهة الثانية إذا كان فاتح، راح نروح نشوف وبرضه نشوف شو فيه من الجهة المقابلة. للأسف طلع الملعب مسكر، كنا حابين ندخل ونشوف المكان. تألق راؤول تامودو، للي بيتابع الدوري الإسباني كان راؤول تامودو هنا كل أمجاده. في هيك صور في البال يعني في هذا الملعب، رغم انها معظمها صور مش كتير ذكرياتها حلوة لواحد مدريدي. جول راؤول تامودو على كاسياس، تسقيط، تصدي كاميني لبلنتي رونالدو الظاهرة. مش كتير ذكريات الريال حلوة في هذا الملعب، لكن بضلها ذكريات وملعب جميل، وذكريات الدوري الإسباني في هذيك الفترة إلها هيك ذكرى خاصة في البال. جنب الملعب على طول هنا محطة الباص، محطة استادي أولمبيك، اللي بمر منها الباص رقم 150، وحياخدنا على القلعة فوق على الجبل. نشوفها إن شاء الله أنا ما تمطر أكتر من هيك بكفي، وبعدين نرجع ننزل نحاول بالتلفريك من فوق. Hola. Buenas tardes. دخلنا على هذا المتحف بالقلعة، واللي بيحكي عن أهمية البحر اللي موجود، الساحل اللي بيطل عليه من القلعة هون. والصور هاي بتورجي أهم الأماكن. هنا هاي استاسيو دي فرانسيا اللي كنا غطيناها، بتبلش من هون، وهي القطارات اللي بتطلع منها. تقريبا هاي أحلى الصور اللي بتطل عليها على البحر هذا، على هذا الساحل بالذات. من الأجزاء الحلوة بهذا المتحف هون مكتوب إنيسيو، واللي هي ستارت بالإسباني، وإنيسي بالكتالوني، وبعدين في ستارت بالإنجليزي. ومكان ما الواحد بيوقف بيبدأ، وقفنا على ستارت بالإنجليش رح يبلش بالإنجليش، وبيحكي قصة هذا الساحل بالكامل. The Mediterranean Sea was 40 to 50 meters long.
هاي الساعة اللي كانوا يستخدموها زمان باستخدام الشمس. الحديد اللي طالعة من المبنى بتعكس ظل في مكان معين على حسب الوقت، وبتعطي بدقة عالية الساعة. هاي الساحة هي الساحة الأعلى للقلعة، بتورجينا البحر كيف بغطيها تقريبا من 3 جهات. هاي المنارة اللي كان عليها الساعة، وهاي الجهة الأخيرة اللي ببين منها الأرض. هناك القصر اللي شفناه أو اللي حاليا صار متحف الفنون. وهاي الأرض العشبية هلأ ننزل نشوف شو قصتها تحت، وننزل على طول لأنه تجمدنا، الهواء زاد والبرد رهيب جدا. بهذا الجزء من القلعة بتدربوا على الرماية والكل هادي. هاي الساحة اللي مكتوب انه تم قتل فيها رئيس كتالونيا في عام 1940، واللي حسب ما مكتوب بالقصة انه اخر كلمة حكاها كانت بار كتالونيا او فور كتالونيا. وصارت الساحة هاي هلا موجودة للتدريب على الرماية. تقريبا هون انتهت رحلتنا في القلعة. خلينا نروح نلحق تلفريك وننزل نشوف إذا النافورة في منها فعاليات اليوم ولا لا، وبعدها الأهم نتعشى. Gracias, adeo. للأسف طلع التلفريك بسكر على 6:30 وأنا وصلت 6:45. تأخرت ربع ساعة، فحنضطر ننزل بالباص. احنا هون على الاريناس من فوق اللي كنا حكينا عنه انه كان ملعب لمصارعة الثيران. ولما طلع القانون اللي منع مصارعة الثيران في كاتالونيا، يعني فضلوا انهم ما يهدوه، يستغلوا شكله الجميل والاسم تبعه وموقعه، وحولوه لمول كامل متكامل، فيه محلات وفيه سينما وفيه مطاعم على داير ما يدور هاي القمة، وبيكشف معنا المونجويك من فوق. هاي هي كل تفاصيل المونجويك اللي مرينا عليها، ابتداء من الابراج، النافورة، وبعدها القصر فوق، وعلى اليمين هناك كان المدينة الأولمبية والقلعة على قمة الجبل. من هذا المكان الجميل بنختم يومنا للمونجويك. للأسف في كتير أمور مسكرة بسبب الكورونا. إن شاء الله لما الدنيا ترجع قريبا بنلفها وبنشوفها مرة تانية. إذا عجبتكم المونجويك بتمنى تشاركوا الحلقة مع أصدقائكم وأحبائكم، وتدعمونا بلايك وسبسكرايب للقناة. شكرا لكم، ونشوفكم قريبا في مكان جديد في كاتالونيا. أديو.